بصراحة ما بقيتش فاهم راسي، كنخدم كنتقاتل كل نهار وكنحس براسي مازال في بلاصتي. كل مرة كنفتح التليفون كنلقى شي واحد واصل في حياته، خدمة، زواج، سفر، وانا والو. كتزيد التليفون وكتسول راسك انا شنو درت في حياتي بالضبط. كنحس براسي واقف في بلاصتي بحال الا الحياة دازت وانا ما لحقتهاش. ولكن علاش كلشي صعيب لهاد الدرجة؟ حيت داخل في واحد الحرب ما عمرك سمعتي بها، كيتطلب منك انك تنجح وما معطيكش الادوات. كنقرا، كنطور راسي كل نهار، كنسمع النصائح ديال الناس، ولكن حتى حاجة ما كتزاد. حيتاش كتلعب في واحد السباق اللي ما بداش بواحد الطريقة متساوية، كل واحد وال zéro ديالو. كاين اللي تزاد ولقى كلشي واجد، كاين اللي خصو يشق الطريق كاملة بيديه. وديما تنحس براسي باللي انا غلط. الغلط ماشي ديالك كامل، النظام كامل مبني على المقارنة وعلى انك تبقى ديما كتحس بالنقص. ال social media قتلاتني، كلشي ناجح، كلشي فرحان، حيتاش بزاف منهم كيبينوا غير اجمل لحظات في حياتهم، خارجين، مسافرين، واكلين في بلايص زوينين، لابسين مزيان، ما تيبينوش الجانب المظلم. وانت كيسحابك باللي هذيك هي حياتهم، كتقارنها بحياتك، وهذا اكبر غلط. ولكن الضغط كبير، كنحس براسي بوحدي. شنو خاصني ندير دابا؟ حبس انك تقارن راسك، خصص وقت صغير كل نهار لراسك وخدم على حياتك، ماشي على الصورة ديالك قدام الناس.